عسلامة، أنا أسامة الجملي، شاعر وكاتب أمثال شعبية. اخترت لكم اليوم أكثر من 50 مثل كتبتهم يحكيوا عن واقع الحياة. نبدأ على بركة الله. المثل الأول يقول: ما تخلي في خاطرك كان ربي اللي ساترك. كيف تتعذب الروح القلب يموت، وكيف ما يفهمك حد اختار السكوت. ساعات تتصدم في إنسان كان أكبر مصدر متاع حنان، أكبر سراق للعمر هو الوقت. تلقى روحك كبرت من غير ما فقت. كل قصة عندها زوز جوانب، اسمعهم الاثنين باش تعرف شكون تساند. إذا كان المشاعر ماتت تولي ديما ساكت. الدنيا خبيلة، يا تعطيك بظهرها يا تجيك ذليلة. نار المظلوم في صدره ونار الظالم في قبره. الحب الصحيح يدوم سنين، والشهوة تظهر على العين، والحب في القرن 21 بتاع 4 ساعة ودرجين. ربي ما وعدكش بالفقر والشيطان وعدك، كان تبعته يزيدك تعب على تعبك. أرضى بالمكتوب باش ما تعيش مغلوب. الإنسان متخلق تلقاه ديما متقلق. الحب عملة بوجهين، إما يفرح قلبك إما يخليك حزين. الكذاب والحلاف الدنيا تجاهم بالخلاف. عز حالك وما تحكيش اسرارك، ثم ناس تشكيلهم هما شامتين في اللي جرالك. مهما يصير لك ما تذلش، اصبر على روحك وما تملش. كيف على نفسك تعتمد بقدرة ربي ما تستحق الحد. الدنيا دروس، وأكبر درس تتعلمه إنه الإنسان يسوى قديش عنده فلوس. ما فماش إنسان نية، اللي تظنه عز الناس يحطك الحجر في الثنية. الوقت يغر، كيف الوقت يغر والطريق حفر. تعيش وحدك ولا الصاحب اللي يضر. المرأة الزينة عيشتها زينة، والمرأة العنيدة عيشتها صعيبة. المرأة إذا حبتك تنكد عليك، واعرف اللي في الدنيا كل ما تشوف كان فيك. البو أغلى من الألماس، والأم تاج فوق الراس، وبلا باهم يموت فينا كل إحساس. الحلال يثمر والحرام ما يثمرش، والدنيا لحظة والموت ما تشورش. تقولك هذا كبير ولا هذا صغير ما كبرش. باش تعرف الطريقة الصحيح يلزمك تدعثر وتطيح. ما يغيظكش كان وصلت روحك انت عطيتهم السكينة وهما زادوا في جروحك. الإنسان المتربي يخاف ربي، والإنسان البليد قد ما تعمل معاه في قلة معروف يزيد. الناس الكل تعاني والدنيا ثواني، كانت تعاند الدنيا تزيد تعمل عليك بالعاني. لا تلعب ببنات الناس لا يلعبوا بخواتك، بوها تعب وكبرها مش باش انتي تغدرها. اللي مش متعلم المسؤولية أكثر شخص يتعب في الدنيا هذية. الإنسان في حياته يندفع مرة واحدة ومن بعد يبرد على كل شيء ويختار الوحدة. خليتك خصم لله، ايش باش تقول وقت يسألك انت عملت هكا عليه. اللي عنده أم ما عندوش هم، قلبك لحنين ما ينفعش مع ناس اللي بوجهين. وقت المصلحة يسألوا عليك، وقت الشدة ما عادش تشوفهم بعينيك. الدنيا اختبار وما هياش اختيار، وما فماش بلاصة ثالثة، إما جنة وإما نار. كل إنسان تعب وما فماش إنسان ما تعرضوش مصاعب. كيف تمشي ما تلفتش التالي، خاطرك باش تشوف عز الناس سبب الهم اللي فيه تكالي. تظن روحك عزيز في قلب الإنسان اللي تحب، ومن بعد يصير لك موقف يقلبك شعورك للضد. فإذا في الدنيا ظلموك وهجروك أهلك وأصحابك، ربي ما يخليها بيك، واللي غدروك يولوا كلابك. كل بداية تغضب الخالق نهايتها باش تخليك قالق. نقولوا كان يرجعونا الأماكن، شكون يرجعنا اللي كان فيها مساكن. تعبت زيد حاول، وكان زدت تعبت زيد حاول، والحاجة اللي موصلتلهاش تولي في المتناول. نعاتبك زوز مرات والثالثة الدنيا بلا بيك حلاوات. البو حيت تتك عليه نهار اللي يموت، تعرف معناها إنسان ضربته الحيوط، وكان تملكها مليارات يعوض لكش نهار من نهارات. نقولوا إذا عندك قلب حساس تتعب في الدنيا أكثر من الناس. اللي مرضه جاي من الحب ميداويه حتى طب. الإنسان على قد الحنان اللي في قلبه يهان، مش اللي في القلب الكل يتحكى. ثم حاجات تولد وتموت، انت تجي تنطقهم وقلبك يقولك لا. مقامك وين تحط قدامك، رافق الناس المليح يعلى شانك. لا اله الا الله محمد رسول الله. ان شاء الله يكونوا امثال حلوين وعجبوكم. عملوا لي abonner و like وكل شيء. حبكم برشا. والسلام عليكم.